سلام ومرحبا بكم. اليوم راح نحضروا مع بعض حلوة الفرشيطة بالشوكولا. نبداو مع بعض بالمقادير. عندي هنا حوالي ملعقة كبيرة زبدة طرية أو حوالي 62 غرام. عندي كذلك نصف كأس زيت، عندي نصف كأس سكر عادي، وعندي هنا عطر الكراميل أكيد اختياري، عندي حبة بيض كاملة، عندي هنايا 2 ملاعق كبار مايزينا، وعندي 2 ملاعق كبار كذلك كاكاو، والفارينة حسب الحاجة، وكيس خميرة كيميائية. نحطو في الإناء الزبدة ونزيدو معاها السكر العادي مع الزيت، ونخلطو هاد 3 مكونات، سواء حبيتي تخلطيهم بالباتور ولا بالفوي ولا كذلك باليد كيما يساعدك. المهم تتحصلي على خليط كريمي وين تذوب هذيك الزبدة كامل، واكيد الزبدة لازم تكون بدرجة حرارة المطبخ. هنا بعد ما تحصلنا على الخليط الكريمي راح نضيف حبة البيض ونخلطها مليح. سر هشاشة الحلوة هذه انك تخلطيها مليح، لازم المكونات كامل يتخلطوا باش نتحصلوا على هذا الخليط الكريمي. نضيف لا مايزينا النشاء حوالي 2 ملاعق، ونخلط بهذا الشكل. نضيف الكاكاو بعد ما كنت غربلته اكيد، ونضيف هنا اختياري عطر الكراميل، لكن صدقوني هاد مذاق الكراميل راح يعطي فرق في المذاق كبير بزاف، وخاصة مع الكاكاو. وفي الأخير راح نضيف تدريجيا الفارينة مع كيس الخميرة الكيميائية أو خميرة الحلويات، ونخلط. أكيد الفارينة راح تضيفوها بطريقة تدريجية باه ما تيبسناش العجينة، لأنه حنا نحتاجو العجينة تكون طرية. في كل مرة نضيف الفارينة ونعجن حتى نتحصل على عجين طري هكذا. الآن بعد ما أنا وزنت الحبات تاعي بوزن 20 غرام ووجدتهم كامل، الآن نبدأ نشكل فيهم. ناخد الكرية هكذا باش نسهل العملية الروحي، نحطهم هكذا في سنيوة، وراح ندير هذا الشكل بالفرشيطة هكذا تنتحصلوا على هذه النتيجة. واكيد تقدري بديريش كاكاو وتضيفي في بلاصة الكاكاو الفارينة فقط هكذا بهذه الطريقة. انا نواصل كامل الحبات اللي عندي وندخلهم للفرن على درجة حرارة 180 درجة، راح يطيبوا لي من الفوق ومن التحت. وهنا بعد ما خرجت الحلوى تاعي من الفرن شوفوا الشكل تاعها رائعة، شوفوا كيف تحمرت لي من تحت هكذا. اكيد ما نخلوهاش طيب بزاف باه ما تيبش معانا. انا كنت هنا ذوبت شويه شوكولا، راح ندير التزيين. اكيد التزيين اختياري، تقدري ديري لها كامل شوكولا كما تقدري ديري نصف فقط، تستعملي شوكولا بيضاء او سوداء كما تحبي. انا هنا زينت فقط طرف منها، وراح ونضيف لها من الفوق مكسرات اللي تحبيهم هكذا. انا نكمل تزيين الحبات نتاعي بهذه الطريقة. وهنا نكونوا تحصلنا على هذا الشكل. هذه هي الحلوى تاعنا بعد ما وجدت معنا في صحن التقديم. صدقوني طعم ومذاق رائع جدا،
وهشيشة وتذوب في الفم. ما تنسوش تجربوا الوصفة، ما تنسونيش بتعليقاتكم، لايكاتكم، الشير والمشاركة مع الأصدقاء، وإلى اللقاء.